السلام عليكم. عندي رسالة لبولحناك نافع العريبي، راهو باش توصل باش نبعثها له message privé زاد. شوف نافع العريبي، انت قلت اللي معناتها اليوم الاتحاد وغدوة دار المحامين. ما بين قوسين باش نوضح لك شوية يا بولحناك، اللي دار المحامين معناتها فيها représentation تاع فرانس 24 والنهضة وخوانجية وبعرير وكل شيء، حاشا شرفاء، نساء ورجال اللي يدافعوا على تونس ويحبوها. الاتحاد 2012 و 2013 زدموا عليه الخوانجية بزلالة الاتحاد حتى لين بركوه وردوه تبع النهضة، وهك علاش بلادنا بركت وبركها الطبوبي وغيرهم من الكلاب متاع الاتحاد باش تونس اليوم تعيش في أزمة كبيرة. قلبي يوجع كي نشوف واحد بوطحش كيف نهاكم انتوما كمحامين، بعد منكم تدافعوا حتى على الباطل، على خاطر انتوما الدين متاعكم الفلوس، هكا علاش انت وديلو وغيركم. النفع العريبي كان جيت راجل تسكر فمك. نحن دار المحامين ما حشناش بها، c'est une maison close نقولها لك. اما نحن نحب وعندنا ثقة في القضاء التونسي اللي باش يزيد بالكش يحكم على عبير موسي وسكر فمك وتلهى به، اللي باش يزيد يحكم على الغنوشي بالرغم زادوا له 30 سنة، باش يحكم على الخونة. ونستناو في القضاء التونسي بإذن الله بالتحقيق وبال les preuves بالوثائق باش يتحاسب الطبوبي ولا 40 سراق. والله لك راجل، وقلتها لك دفعت على عبير موسي بكري، اما كي لقيت ناس كيفك انت خماج برجولي، وكي لقيت واحدة تبكي قدام دار القرضاوي معناتها وهي مسكره 6 شهور. الحمد لله يا رب يا تونس فيقوا، الناس هذه اعداء تونس. انت نافع العريبي انت تخدم للفلوس ما تخدمش لتونس، فهمت الله عليك. وكانك راجل جاوبني في فيديو كما انا نجاوب.